السلام عليكم. ان شاء الله اليوم غنخدمو التصحيح ديال هاد التمرين البروبليم. دونك في الفيديو السابق خدمنا الكيستيون الاول اللي كيقول لنا كالكولي لي كوردوني دو بوين كريتيك بي سي تي سي و في سي. في ديك الفيديو جبدنا في سي بميثود زوينه، ايضا جبدنا تي سي، ومن بعد في الاخر كنعوضو كلشي وكنجبدو بي سي. دونك دابا جا وقت الاسئله الاخرين. قبل هادشي نقراو البروبليم ديالنا اللي عطاونا في بروبليم ان cylindre muni d'un piston de masse négligeable et pouvant se déplacer sans frottement contient une mole de vapeur d'eau considéré comme un gaz réel. هاد التمرين كيدوي على gaz réel à la pression P0 et à la température T0. On comprend notamment de façon isotherme à la transformation isotherme à la température T0 supérieure à la température critique. Test 7 moles de vapeur jusqu'à la pression finale P1. Les parois du cylindre sont conductrices et أنها موصلة أي أنها isotherme. دونك عطاونا ليكواسيون الاولى اللي استعملناها غير في لي كوردوني دو بوين كريتيك باش نجبدو منها لي كوردوني دو بوين كريتيك، وايضا عطاونا لينيرجي انترن لا فورم ديالها هي هادي. دونك غالبا في التمارين تاع لي غاز ريال كيعطيونا لا فورم ديال لينيرجي انترن اللي غنخدمو بها. دونك دابا السؤال الثاني كالكولي لا بريسيون فينال P1. قبل هادشي غادي نشوفو لي دوني اللي عطاونا في لي دوني P0، عطاونا T0 اللي T1 حيت ايزوتيرم، عطاونا V0 V1، عطاونا CMV لي كاباسيتي كالوريفيك مولير فوليم، عطاونا R A و B. دونك كالكولي لا بريسيون فينال P1. شنو غادي نديرو باش نجبدو هاد السؤال؟ مابغاش نستعملو العلاقه تاع PV ايكال ان ار تي تاع غاز بارفي. دونك شنو الحل الثاني اللي هو غنجبدو بي من هاد الايكواسيون وغادي نحسبوها من خلال الايكواسيون. فوالا هما لي دوني اللي عندنا. دابا السؤال الثاني عندنا هاد الايكواسيون في بروبليم ياك، حنا بغينا غير بي ان. دونك هادشي كامل غيمشي للجهه الاخرى تبقى لنا غير بي بوحده. دونك هادي دينا الجهه الاخرى شنو هي ار تي سور في موان بي، هادا تمشي للجهه الاخرى تولي موان ا سور في او كاري. حنا بغينا بي ان، دونك عطونا ار فوا تي ان، و تي ان كتساوي تي زيرو حيت ايزوتيرم، و تي زيرو هي اللي عندنا في لي دوني. دونك تي زيرو سور في ان موان بي موان ا سور في ان او كاري. دابا غادي يبقى غير التطبيق العددي ونقادو لي زونيتي ديال كل حاجه. الوغ غادي لنا كلشي عندنا في لي دوني. عطاونا ار إيكالا 8.32 جول باغ مول في كيلفن. دونك الوحدة مزيانة، الأونيتي ديالها مزيانة، فوا تي زيرو. تي زيرو عندنا 500، غادي دوغري سي خاصنا نحودو لكيلفن. دونك غتعطينا 500 زائد 273 إيكالا 773 كيلفن. 773 كيلفن مزيان. سيغ في ان، في ان عندنا 1.56 لتر، ولكن اللتر ماشي الوحده خاصنا نحولو لتر متر كوب. الوغ اللتر باش نحولو لمتر كوب شنو كنديرو؟ كنضربها في 10 على بويسونس موان 3 في متر كوب. غتعطينا هي 1.56 في 10 على بويسونس موان 3 موان بي. بي عندنا هي هادي 8.2 في 10 أس ناقص 5 في متر كوب سيغ مول. دونك الوحده ديالها مزيانه، نديرو هنا موان ا 9.23 في 10 أس ناقص 1 في الجول سيغ مول فوا متر كوب. كيفاش هادشي مزيان ماشي مشكل. عطاونا هنا عشان في ان او كاري سيغ في ان او كاري تعطينا هي 1 سيغ فيغول 56 في 10 على بويسونس موان 3 هادشي كامل او كاري. دونك غادي يبقى غير الكالكول، غديروه لراسكم كالكول. على ما اظن تعطيكم بي ان كتساوي 3.97 في 10 أس 6 باسكال. تالت سؤال كيقول لنا كالكولي لي فارياسيون دو لينيرجي انترن دلتا اي 01 من 0 ل 1. شنو غنستعملو؟ هاد لا فورم اللي عاطينا. دونك troisième question la variation de l'énergie interne من 0 1. دونك عندنا I égale CMV في T moins A sur V. دونك delta U من 0 ل 1 égale U1 moins U0.
هادشي غنديرو U1 بوحدة و U0 بوحدة. الوغ U1 إيكالا CMV في T1 ناقص A sur V1، وعندنا عاوتاني U0 إيكالا CMV في T0 moins A sur V0. الوغ دلتا U من 0 ل 1 إيكالا U1 ناقص U0 لي هادي ناقص هادشي CMV في T1 moins A sur V1 moins CMV في T0 moins مع الموا تعطينا بليس sur A sur V0. الوغ حنا هنا ترانسفورماسيون ايزوتيرم، دونك T1 إيكالا T0، دونك هادشي يتختازل، غتبقى عندنا moins A sur V1 plus A sur V0. حنا غادي نعملو ب A، غتبقى عندنا moins 1 sur V1 plus 1 sur V0. نقادو l'expression ديالنا A égale 1 sur V0 moins 1 sur V1. غادي يبقى تطبيق العددي عاوتاني. عندك A الوحدات ديالها مقادين، عندك هنا غير الفوليم اللي غادي نحولو لتر المتر كيوب اللي كنضربو في 10 أس موان 3 في متر كيوب، وغادي يخرج لكم هادشي، تخرج لكم الانرجي انترن بالجول. كاتريام كيسيون كيقول لينا كالكولي لو طرافاي من 0 ل 1. عندنا الغولاسيون ديال الطرافاي اللي هي هادي موان بي فوا دي في. الوغ كنا نجبدو الطرافاي من 0 ل 1 شنو كتساوي، كنديرو انتيغال موان بي، نخرجو الموان لبرا دي في من في 0 في 1. دونك حنا عندنا ليكسبريسيون ديال بي اللي هو اللي درنا قبيله اللي هو هذا، ولا نجي نحطوه هنا، نخليو الموان في 0 قلنا في 1 تاع ار تي سور في موان بي في موان ا سور في او كاري فوا دي دو في. الوغ حنا غادي نفرقو لانتيغال ديالنا هادشي كامل فوا دي دو في. حنا غنفرقو لانتيغال ديالنا تعطينا هو في 0 في 1 ار تي سور في موان بي موان ا سور في او كاري فوا دي دو في، تاعنا دي دو في. ايضا الموان ندخلوها بحال بحال، الوغ ندخلو حنا موان ار تي سور في موان بي فوا دي دو في من في 0 في 1 موان مع الموان تعطيني بليس ا سور في او كاري فوا دي دو في من في 0 في 1 في 0 في 1. دابا غيبقى لينا غير لانتيغال. عندي هنا ار تي غادي تخرج، غنخرج موان ار تي كامله غتخرج من لانتيغال، غتبقى لينا غير 1 سور في موان بي فوا دي دو في من في 0 في 1. وهنا ايضا غتخرج لينا ا، غتبقى هنا عندك 1 سور في او كاري من في 0 في 1 فوا دي دو في. ار و تي و ا راهم كونستون، وايضا بي تاهي كونستون، دونك عندنا الفاريابل واحد اللي هو في. الوغ شناهو لانتيغال ديال 1 سور اكس ايكال ln ديال اكس موان ار تي ايكال ln فوا ln ديال في موان بي، هادشي من في 0 في 1 بليس ا شناهو لانتيغال ديال 1 سور اكس او كاري اللي هو موان 1 سور اكس ايكال موان 1 سور في من في 0 في 1. نكملو الحساب ديالنا، تعطينا لنا موان ار تي فوا ln ديال في 1 موان بي سور في 0 موان بي، درتها ديريكت. الوغ ln ديال في 1 موان بي موان ln ديال في 0 موان بي هي هادي ln ديال في 1 موان بي سور في 0 موان بي بليس ا، عندك هنا موان 1 سور في 1 موان في الموان ديال 1 سور في 0، دونك الموان مع الموان هي بليس 1 سور في 0. دونك عاوتاني هنا غيبقى غير الكالكول نقادو الوحدات ديالنا. الوغ طرافاي غيعطينا داكشي بالجول من 0 ل 1. السؤال الخامس كيقول لنا عاوتاني اون ديدوي لا كونتيتي دو شالور échangée
من 0 ل 1. دونك حنا قلنا غير تستنتجو اون ديدويغ. الوغ شنو عندنا في القاعدة العامة؟ شنو كتقول لينا؟ كتقول لنا لينيرجي انترن من 0 ل 1 كيساوي لنا لو طرافاي من 0 ل 1 و كونتيتي د شالور زايد كونتيتي د شالور من 0 ل 1. دونك من هنا غنستنتجها. الوغ كونتيتي د شالور كتساوي لينيرجي انترن موان طرافاي من 0 ل 1. نتا ديجا حنا ديجا حاسبين هادشي، دونك غادي تستنتج ليهم غير كونتيتي د شالور ديريكت بالكالكول ديالك. دونك كنتمنى يعجبكم الفيديو ونتمنى تكونوا فهمتوا هذا البروبليم مزيان. دونك ان شاء الله مازال غنجيبو تمارين ديال لي زيكزام، هذا راه اكزام من ديال 2017 2018. دونك كوراج للجميع.